حبابي حباباتي خوتي خواتاتي الجزائريين المغاربة توانسة وين ما كنتم، و j'espère que راكم بخير وفوتوا عطله مليحة و vous avez profité de la famille, des amis، وراكم دخلتوا لاباس عليكم. Moi aussi j'ai passé des vacances, c'est pour ça que j'étais pas là. Il y avait pas جديد. اليوم راني جايتكم نهضر لكم على واحد النقطة لا يلاق نهضروا عليها، وهي العراس في البلاد ولا هنايا ولا partout، العراس en général. حنايا في واحد الوقت، في وقتنا on peut dire même، كانت المراة كي يقولوا لها كاين عرس تولي تخمم على الحدايد، تخمم على la robe de soirée ولا البلوزة ولا التقشيطه، تخمم تبلوكي une date pour aller chez coiffeur. بصح دروك لا، غير يقولوا عرس العطلة ويهضروا على داك، يقولوا كلمة عرس، هيا اجري وجدي الطابلات، وجدي التليفون، وجدي ال chargeur، شوفي ال batterie لا هي صحيحه ولا لا، وجدي الصواره. تدي تقول راهي رايحة تخدم لذاك العرس، ماشي رايحة تعرس، تقولي هي راه مداينها caméraman photographe لذاك ال mariage. ملي يدخلوا اخواتاتي حتى ولا ما كان العروس لا ما قدهم يفيلمو الطوابل، le train تاع العروسة، الناس الغاشي، صحة ولا علينا. ها هو بدا العرس، ماشي تنوض تشطح وتقلع ديقة الخاطر وتفرح مع الحباب اللي عارضينها والحباب اللي تسيبهم تما وتحكي، ولا تصيبها غير تيك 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 تيك، تصورت فيلمي تصورت فيلمي. باللي يبدا الا حطوا الماكلة تصور، هاي لا مرا ناضت ترقص تصور، هاي لا طفله ناضت ترقص تصور، هاي لا العروس خرجت تصور، هاي لا زعما هذاك العرس كاع ما تحسش به كيف يفوت، حتى يقولها ça y est دخلي لدارك. صح هنايا c'est pas le problème، كان غير جات هذوك التصاوير تصورهم ولا ce qu'elle filme ولا elle le garde pour elle autant que souvenir، autant que عرس تعقل عليه. لا تراك deux clics حتى هذاك العرس يتنشر في اليوتيوب. وخطرات même العرس راه عادكش ما كملش وراه منشور على اليوتيوب. بصح كاين تاني problème واحد اخر، كاين المراة اللي راهي كيما نقولوا ما تخرجش، ولا طفله ما تخرجش، ولا شوية دعوه مزيره في الدار وعندها رجال وعندها هذيك، بصح في العرس يقول لها روحي قلعي ديك الخاطر، parce que يقول لك العرس نسا مع بعضهم يهضروا يرقصوا ياكلوا يشربوا يفرحوا ويدخلوا. لا هي ديك المسكينة اللي راهي ترقص راهي راحت في اليوتيوب، راهي كاع العالم تفرج عليها. بصح هادوك الناس ما يقولوش باللي في داك العرس راه كاين اخت الراجل، كاين مرت الراجل، كاين بنت الراجل، كاين اللي هي بداتها ما تبغيش. سبحان الله، حتى تصيب روحها السلام عليكم راهي منشورة في هذاك اليوتيوب. هنايا راكم تنهكوا الحرمة تاع الناس وتزيدوا l'intimité تاع هذاك العرس ما كاش. تما دروك en général غادي نقولوا اللي يبغي يدير عرس يروح للستاديوم يدير عرس، ولا يديرها في كاش بلاصيطه برا en public، هكا au moins c'est clair. بكري كانوا يجيبوا صوار ولا وحده تصور ولا هذيك، quand je dis بكري ça fait pas 40 ans، ça fait 10 ans en arrière on va dire، ويجتمعوا كاع الحباب والفاميله من بعد العرس ويديروا فيها قهوة واتاي ولا غدا ولا هذيك، ويشوفوا هذوك التصاوير ولا يشوفوا هذاك الفيلم، ça fait plaisir، c'est un bon souvenir. ومول العرس مول الفرح، ça veut dire العريس العروسة et tout، يشدوا هذاك ال souvenir ليهم. بصح درك y a plus de souvenirs، اللي حاوس على ال souvenir تاعه يروح sur اليوتيوب يصيبه. Et après ça cause des problèmes aussi familiaux، كاين اللي ما يبغيش اختها حتى يسيبها sur internet، كاين اللي ما يبغيش مرتو يسيبها تشطح sur internet. وعلى بالك حنايا النساء كي نكونوا في عرس on se lâche، نقولوا رانا غير بيناتنا، نقلعوا الغمة نقلعوا الغدايد نقلعوا الغبينه نقلعوا كلشي، حتى تصيب روحها في la une، la une ماشي قال لك بالك la une راهي تهضر شوية. بصح هذاك اليوتيوب راكم عارفين كي داير، يقولوا غير يدور ويدور ويدور ويدور. Et c'est pour ça راني نقول لحباباتي النساء كي تروحوا للعرس شطحوا كولوا شربوا، حتى لا صورتي ولا فيلميتي garde-le pour toi. Même il y a des jeunes qui filment aussi, qui le lancent. شد هذاك ال souvenir روحك، ولا حتى لا يا ربي لا بغيت تصور كاشي لقطة ولا prends l'autorisation تاع صحاب العرس، ولا avertis النساء اللي ما يبغوش، qui veulent pas être filmées، هكا باش هذيك الحرمة تاع العرس والحرمة تاع النساء تكون قاعده. Voilà، انا غير هذه النقطة بغيت نهضر عليها parce que بزاف من les gens اللي يتبعوني، بزاف من اللي نعرفهم se sentaient gênés في هذا le problème اللي راه صاري. Et voilà. Eh ben, نقول لكم passez une très bonne journée إن شاء الله et à très bientôt. Je suis revenue بجديد et الموضوع جديد إن شاء الله ça sera très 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 bientôt. فوتوا نهاركم مبروك et السلام عليكم ورحمة الله.